أهلا بيكم، معاكم شريف الصرافي. من يومين وصلت المقاتلة الأمريكية الشبحية F-35 إلى قاعدة الأمير سلطان الجوية. بحسب التقارير المنشورة، المقاتلة دي ما كانتش جاية مثلا لدعم الدفاعات الجوية السعودية أو لدعم القواعد الأمريكية في الخليج، ولا حتى مساعدة السعودية لضرب إيران. المقاتلة الشبحية دي وصلت القاعدة السعودية الأمير سلطان الجوية عشان ضباط سلاح الجو السعودي يطلعوا عليها قبل إعلان الصفقة. الصفقة دي يا حضرات هتغير شكل السيادة الجوية في الشرق الأوسط. غالبا الصفقة تنتظر توقيع ترامب وبن سلمان. المرجح الإعلان عنها 18 نوفمبر القادم، ولكن نتنياهو يحاول إفشال الصفقة دي وبيقول إنها بتمس باتفاقية التفوق الإسرائيلي على دول الجوار. بن سلمان هيلتقي ترامب. واضح إن الضغوط الإسرائيلية كبيرة جدا. السؤال لحضراتكم والإجابة في التعليقات: هل ستحصل السعودية على F-35؟ عايز تعرف أصل الحكاية؟ تابع الحلقة معايا. في البداية لازم حضرتك تعرف إن دي مش أول مرة سلاح الجو الأمريكي يعلن هبوط مقاتلات F-35 في قاعدة الأمير سلطان. سنة 2020 سلاح الجو الأمريكي نشر صور ضمن تدريب الانتشار الرشيق، وقال لك ال F-35 بتعمل تدريبات التزود بالوقود ومناورات جوية إلى آخره. أيضا أنت بتتكلم عن وجود F-16 F-22 F-35 في القواعد الجوية السعودية. طيب سؤال مهم جدا: أين وصلت صفقة ال F-35؟ رويترز بتقول لك إن قاعدة الأمير سلطان هتكون نقطة انطلاق أساسية حال اندلاع حرب ضد إيران، وإن طلب شراء ال F-35 من السعودية تجاوز عقبة البنتاجون. يعني وزارة الدفاع الأمريكية وافقت على بيع 48 طائرة للسعودية. ننتظر موافقة البيت الأبيض والكونجرس الأمريكي. تقارير أخرى من المونيتور قالت لك إن وكالة الاستخبارات الدفاعية، ودي وكالة أمريكية، رفضت الصفقة وحذرت من تسريب التكنولوجيا إلى الصين. نيويورك تايمز الأمريكية نقلت عن تقرير الوكالة دي إن لو أمريكا باعت 48 مقاتلة للسعودية، في احتمال كبير جدا إن الصين تقدر تسرق بعض جوانب تكنولوجيا الطائرة. طيب وهسأل سؤال: يا شريف، هم ليه الأمريكان رابطين السعوديين بالصينيين؟ الإجابة: لأن في سوابق واضحة. صور الأقمار الصناعية اللي قدام حضراتكم دي بتثبت وجود برنامج صواريخ باليستي سعودي صيني. انت بتتكلم على منشأة تنتج الصواريخ الباليستية. أمريكا تعتبر ان ده مثال على نقل تكنولوجيا عسكرية شديدة الحساسية من الصين إلى السعودية، ودي تكنولوجيا ليست غربية. فمن وجهة نظر الأمريكان إن لو الصين موجودة بالفعل في مصانع الصواريخ السعودية، وبالتالي ده معناه هناك شبكات اتصال صينية وهناك شركات تكنولوجيا صينية. حاجة تانية، لو حضرتك تفتكر دولة الإمارات كانت المفروض تشتري 50 طائرة F-35، ولكن ولأن الإمارات تعاقدت مع شركة هواوي الصينية لتطوير شبكات الجيل الرابع إلى الجيل الخامس، الأمريكان رفضوا يبيعوا الطائرة للإماراتيين، لأن وجود شبكة اتصال 5G صينية ممكن يخلي الصينيين قادرين على جمع معلومات عن البصمة الرادارية وأنظمة الطيران وشبكة الاتصالات السرية بتاعة ال F-35. وفي أكتوبر 2025 الفاينانشال تايمز البريطانية قالت إن أجهزة الاستخبارات الأمريكية مقتنعة
ان في شركة ذكاء صناعي اماراتية اسمها G42 سربت للصينيين تكنولوجيا عسكرية امريكية. الصينيين استخدموا التكنولوجيا دي لتطوير صواريخ جو PL-15 و PL-17، ودي الصواريخ اللي لو تفتكروا باكستان اسقطت بيها طائرات الرافال الشبحية الفرنسية. فمن وجهة نظر بعض صناع القرار الامريكي، هم عندهم حالة موثقة ان دولة خليجية حليفة سربت تكنولوجيا للصين بعمد، او ان الصينيين اخترقوا الموضوع واكتشفوها لوحدهم. طيب نوصل لسؤال مهم جدا، ما هي التكنولوجيا اللي الامريكان خايفين انها تتسرب؟ مش المقصود هنا البنية الهندسية للطيارة، ولكن مثلا قدرة التخفي، المقطع الراداري، او التكنولوجيا الشبحية، او ما تسمى برمجيات الدمج الحسي والخوارزميات اللي بتخلي، او خلينا نقول اللي بتدير عقل الطائرة، السوفت وير بتاع الاف 35 اللي بيخلي الطيارة تشوف العالم والعالم ما يشوفهاش. بص انا عارف انك تهت مني، هبسطها لك. الطائرة الشبحية فيها عناصر كتيرة جدا تكنولوجية، فيها رادار، فيها كاميرات حرارية، فيها مستشعرات حرب إلكترونية، فيها مستقبلات لاسلكية عشان تتصل بالطائرات الصديقة والقواعد الجوية الصديقة والأقمار الصناعية إلى آخره. دي مجموعة عناصر، كل عنصر من العناصر دي، الكاميرات الحرارية، مستشعرات الحرب الإلكترونية، بيطلع صورة معينة للبيئة المحيطة. مثلا ممكن الكاميرات الحرارية تشوف ان في صاروخ بيضربها، بس الرادار ما رصدش الصاروخ ده. حلو. عقل الاف 35 السوفت وير بتاعها مهمته انه يدمج ما بين كل العناصر دي، اللي هي الاقمار الصناعيه واللي مش عارف الكاميرات الحراريه والرادارات، كل ده بيتم الدمج في عقل الاف 35 عشان في النهايه تطلع لك صوره تكشف كل العدائيات المحتمله، وفي نفس الوقت محدش يقدر يكشف مكان الاف 35. طيب لو تم اختراق عقل الاف 35 من الصين بسبب وجود شركات صينية تعمل، حتى مش هقولك في السعودية، تعمل في الامارات، النتيجة هتكون ان الصين هتقدر تطور رادارات وصواريخ افضل يعني من الامريكان، او على الاقل تحسن من جودة المقاتلات الشبحية الصينية J-20. طيب سؤال مهم جدا، ليه الامريكان مهووسين بالخوف من التواجد الصيني في الخليج؟ لان خد بالك قوة الاف 35 مش بس في قدرتها الشبحية، لكن زي ما قلت لك في العقل اللي جوه الطيارة، الخوارزميات والسوفت وير اللي بيدمج ملايين البيانات اللي بتجيلها من الأقمار الصناعية والقواعد الجوية والطائرات الصديقة. كل الكلام ده ملايين الدولارات بل مليارات الدولارات من البحث والتجارب والمجهود الجبار. السوفت وير ده بيخلي الطيارة تكشف العدائيات، وكمان تتعامل مع العدائيات دي بشكل الذكاء الصناعي بدون تدخل بشري كمان. لو دولة زي الصين فهمت بالتفصيل الطيارة بتشوف العالم ازاي وامتى ده تهديد واولويات الضرب الى اخره، الصينيين هيطوروا رادارات وصواريخ خصيصا لتعمية المقاتلة الشبحية. يعني المقاتلة الشبحية اللي بتشوف العالم كله هتنضرب بصاروخ مش شايفاه. والتقرير اللي قدام حضراتكم ده مسرب من البنتاجون للصحافة الأمريكية، بيأكد إن الصين اخترقت قطاع الصناعات الدفاعية السعودية بدرجة تجعل من الصعب ضمان الفصل الكامل لبرنامج الاف 35 عن التواجد الصيني في الصناعات العسكرية السعودية
زي برنامج الصواريخ الباليستي المشترك. وهنا لازم حضرتك تفهم شيء مهم جدا، ان خطر التسريب بتاع التكنولوجيا للصين هو بيستخدم كأداة ضغط على السعودية، اللي هو ترامب بيقول لبن سلمان قلل التعاون مع الصينيين، قلل استثماراتهم في مجال الاتصالات والمواني والصواريخ والذكاء الصناعي، اقبل بالشروط الأمريكية واحنا نديك المقاتلة. في الوقت ده ظهور الاف 35 في قاعدة الأمير سلطان هو جزء من لعبة الرسائل، يعني مش شرط تأكيد للصفقة ولكن رسائل. رسالة لإيران إن مقاتلات الجيل الخامس موجودة بالفعل على أرض الخليج. رسالة للسعودية، ده السلاح العظيم، فخر التكنولوجيا الجوية الأمريكية اللي انتم ممكن تحصلوا عليها إذا اكتملت الصفقة. ورسالة لإسرائيل وللكونجرس، الواقع على الأرض بيتغير، اقبلوا بالصفقة دي، لأن احنا عندنا قلق إن السعودية تروح لخيارات أخرى، طائرات صينية، طائرات أوروبية إلى آخره. طيب ماذا نفهم استراتيجيا لو الصفقة تمت فعلا، لو تم الإعلان عنها وبدأ التسليم؟ أولا، احتكار إسرائيل لمقاتلات الجيل الخامس ينتهي. ده يفتح باب جدل كبير حول مفهوم التفوق العسكري النوعي لإسرائيل اللي أمريكا بتتعهد بيه لحماية إسرائيل. حاجة تانية، تغيير ميزان القوة الجوية في المنطقة كلها من أول السودان وصولا لإيران. السعودية هيبقى عندها قدرات اختراق وضرب دقيقة جدا داخل إيران وفي أي مكان في الشرق الأوسط، خصوصا إن السعودية تمتلك أسطول ضخم من مقاتلات F-15 SA. لكن مع ذلك السعوديين عايزين الاف 35 لان السعوديه عايزه تربط نفسها استراتيجيا بامريكا. انا لما اخد منك اف 35 ده معناه ان انت متعهد بالصيانه وتحديث السوفت وير وتدعمني والاسرار بتاعتك موجوده عندي، فانت لازم تثق فيا. في المقابل الامريكان هيخلوا استثماراتهم في الخليج تزيد، الخليج هيقلل استثمارات مع الصينيين. هنا بقى خد بالك، نيويورك تايمز الأمريكية بتقول لك إن الأمير محمد بن سلمان مش هيطبع مع إسرائيل زي بالظبط أحمد الشرع الرئيس السوري. وبالتالي لو بن سلمان أخذ الاف 35 من أمريكا هو كده نجح، لأنه مش هيقدم تنازل شعبي وسياسي ويطبع مع إسرائيل بدون دولة فلسطينية. لكن في المقابل ترامب هيطلب انسحاب الأمير بن سلمان من صفقة الدفاع المشترك مع باكستان. فاكرين الأمير محمد بن سلمان لما تصور مع باكستان هو بيعمل الاتفاقية دي؟ باكستان دولة نووية، فالأمريكان بيقولوا للسعوديين ابعدوا عن الباكستانيين وعن الصينيين، لأن الأمريكان هيوفروا برنامج نووي سلمي مشروط بسيطرة أمريكية على مواقع تخصيب اليورانيوم عشان ما يرفعوش درجة التخصيب لامتلاك سلاح نووي. فاللي أنا عايز أقوله لحضراتكم إن ترامب وبن سلمان رايحين لصفقة شراكة شاملة، ضمانات مكتوبة إن أمريكا تساعد في الدفاع عن السعودية لو اتعرضت لهجوم من إيران مثلا، مع توسيع التعاون الاستخباراتي والتمركز بالدفاع الجوي وصواريخ متقدمة وفتح خطوط تصنيع أو تجميع بعض أجزاء الاف 35 على أرض السعودية. وده ضمن رؤية السعودية العظمى 2030 إنها لا تعتمد اعتماد كامل على الاستيراد من الخارج. أيضا اتفاقيات أمريكية سعودية في الأمن السيبراني وحماية البنية التحتية الحيوية، التعاون في مجال الفضاء والأقمار الصناعية، أيضا طائرات مسيرة تعتمد على الذكاء الصناعي، أنظمة استطلاع ومراقبة بالذكاء الصناعي، مركبات وأنظمة مسيرة بالذكاء الصناعي،
توفير قدرة تحليل البيانات وتوقع التهديدات المحتملة. كل ده مدعوم بالذكاء الصناعي. يعني أنا بقى مش مضطر يبقى عندي ضابط سعودي قاعد على الشاشة بيراقب بكاميرا ايه اللي بيحصل هنا، لا، الذكاء الصناعي بيقول لي خد بالك في حد هنا احتمال يضربك. حاجة تانية، ده مش مجرد اتفاقيات عسكرية، عندك الشراكة الاقتصادية والاستثمارية، الطاقة والنفط والطاقة المتجددة. أمريكا والسعودية أصلا شركاء في النفط وأمن الطاقة، النهاردة هيشتركوا في الهيدروجين الأخضر، الطاقة المتجددة، كفاءة الطاقة، كجزء من التحول الاقتصادي السعودي في رؤية 2030 اللي هدفها ان يبقى على ارض السعودية صناعات متقدمة في الطيران والدفاع والتعدين واللوجستيات والترفيه والسياحة الى اخره. وخد بالك بن سلمان أسس شركة هيومين، دي شركة ذكاء صناعي هدفها ان يكون عندها السيطرة على مراكز بيانات ضخمة ويعني نماذج ذكاء صناعي فائقة. وبالتالي السعودية عايزة تكون شريك في صناعة القرن، الدرونز الشبحية بالذكاء الصناعي، قطع الاف 35 الى اخره. خد بالك مقاتلات الاف 35 دي هتخلي السعودية قادرة مثلا انها تضرب اعدائها في المنطقة زي الحوثيين دون الرجوع للامريكان. وهنا ممكن واحد يقول لي يا شريف، طب ما السعودية عندها مقاتلات اف 15 اس اي، ليه الامير محمد بن سلمان عايز الاحدث اف 15 اي اكس؟ طيب باختصار اف 15 اس اي هي مقاتلة متعددة المهام، تفوق جوي، هجوم ارضي، يعني هي حاليا العمود الفقري لسلاح الجو الملكي السعودي. لكن في مشكلة، الاف 15 اللي موجودة عند السعودية البودي بتاعها، البدن بتاعها بيتلف بعد ساعات عمل، ممكن مثلا 10,000 ساعة، 15,000 ساعة. الاف 15 اي اكس العمر الهيكل بتاعها 20,000 ساعة طيران. ايضا رادار الاف 15 اي اكس اقوى بكتير، فبيشوف لمسافة اعمق ويقدر يكون صورة المعركة بشكل اسرع. ايضا الاي اكس يعني معمولة اوبن ميشن سيستم، يعني مفتوحة البرمجيات، سهل ان انت مثلا الاف 15 اي اكس دي تربطها بطائرات مسيرة مرافقة، يعني يبقى الطيار مش بس بيضرب صواريخ، لا، ده عنده سرب من الطائرات المسيرة يقدر يتحكم فيهم. الاف 15 اس اي ما تقدرش تعمل ده. ايضا الاف 15 اي اكس برمجيات الحرب الالكترونية اقوى بكتير، بتقدر تشيل 22 صاروخ في الجو. وبالتالي الاف 35 والاف 15 اي اكس ده الجسر اللي السعودية عايزة تبني بيه سلاح الجو الحديث عشان تقدر تضرب اعمق نقطة في الشرق الاوسط وصولا لايران. في الخلاصة وجود مقاتلة اف 35 في قاعدة الامير سلطان دي مش مجرد يعني ايه طيارة جاية تخمس في الهواء او تفحط في الهواء، لا، دي رسائل كتيرة جدا. رسالة لإيران، مقاتلات الجيل الخامس موجودة مع السعودية. رسالة من أمريكا للسعودية، ده السلاح اللي هيخلي السعودية دولة عظمى، وكمان هنخليكم تشاركوا في تصنيع بعض أجزائه. ورسالة للكونجرس والإسرائيل إن الواقع بيتغير، يعني سواء نتنياهو وافق أو رفض، لو السعودية التزمت بالضمانات الأمريكية هتاخد المقاتلة، لكن كلما صعدت السعودية الشراكة الأمنية والاقتصادية مع الصينيين، لا، يعني الصفقة هتتعطل. في النهاية السؤال الحقيقي مش هل السعودية هتستلم أول مقاتلة اف 35، لا، السؤال الحقيقي شكل السيادة الجوية في الشرق الأوسط هيكون عامل ازاي يوم هبوط أول طائرة شبحية عربية على مدرج قاعدة الأمير سلطان. في الختام السؤال لحضراتكم،
الإجابة في التعليقات. هل السعودية هتحصل على F-35؟ ايه اللي هيحصل في المستقبل؟ ادينا مستنيين وهنشوف الأيام الجاية مخبية لينا ايه. ودام عزك يا وطن. بس كده وصلنا لنهاية الحلقة، وهي دي أصل الحكاية. أشوفكم على خير. واحنا مش بتوع حداد، احنا نار تحت الرماد، احنا صخر ما يتكسرش وكل ضربة يزيد ثبات.